Yo الدراري، مرحبا بكم في la nouvelle épisode اللي هي الحلقة الثامنه. ففي هذه الحلقة غنديرو اخر chapitre في le complet، يعني ال chapitre راه ساهل حتى هو. فندوزو نبداو. هاد ال chapitre تيدوينا على les compléments des coûts de production. فقال لك ملي كنساليو la cycle de l'exploitation، le coût des produits distribués، à savoir le coût de revient. ف le coût de revient est égal à la sommation de tous les coûts supportés par l'entreprise dès la phase de l'achat des matières premières jusqu'à la phase de distribution, en passant par la production. Mais dans la pratique, il se trouve que cette sommation des coûts n'aboutit toujours pas au coût de revient réel des produits distribués. فاش قال لك هنا؟ قال لك فملي كنسالي cycle d'exploitation كيكون عندنا واحد ال coût de revient. هاد ال coût de revient تيساوي مجموع من ال coût d'achat حتى ال coût de revient مرورا ب la production. ولكن من جينا نشوفو هاد la sommation، هاد الجمع، فلقينا انها ما كتعطيناش هذاك ال coût de revient exact. علاش؟ قالك cela s'explique par l'existence de produits résiduels اللي هما les déchets و les rebots، les produits en cours، et cetera. وهادشي كامل تيكون فاش؟ في la phase ديال la production. يعني داك coût de production تيبقى ناقصو شي حاجه. فاش كيبقى ناقص؟ ندوزو معاها. هاد les compléments مقسومين على ثلاثه: les produits résiduels، les produits en cours و les sous-produits. فهاد les produits résiduels فهما les déchets و les rebots. فحنا ملي غنشرحو les déchets اليوم ما كنتش نشرحوها دابا، تندوزو من بعد ونشرحوها مزيان. اما بالنسبة لل produit en cours فهو اسم على مسمى، هي en cours. فمثلا حنا في شهر 6، فبعد les encours مقسومين على جوج: encours initial و encours final. فكيفاش l'encours initial؟ فمثلا حنا في شهر 6، قالنا دير لينا résultat analytique ديال شهر 6 وعطاونا les encours initial. فشنو هما هاد les encours initial؟ فمثلا la production في شهر 5 كانوا كيصاوبوا لنا les produits، فملي سالا الشهر بقاو لهم واحد les produits ما تصاوبوش، en cours، مازال كيتصاوبوا، ما سالاوهمش شهر 5، ما سالاو لينا حتى شهر 6، فهمتي؟ ما سالاو حتى شهر 6. دوك نقولو حنا encours initial، يعني جاية من شهر 5، يعني ما تحسبوش في شهر 5، غيتحسبوا لنا في شهر 6. اذا هذوك les encours كنزيدوهم حنا في coût de production، encours initial كتزاد. اما بالنسبة لل encours final فهي اللي كان غنصاوبوها هاد الشهر، ولكن مع الوقت ما صوبناهاش، بقاو des produits غيتصاوبوا، غيكملوا حتى الشهر الجاي، encours de produits، يعني ما غيكملوش الشهر الجاي، يعني حنا غنقصوهم دوك les encours final. مثلا انا باغي نصاوب 100 produits في هاد الشهر، فصوبت 90، فسال الشهر مصوبه 90، بقاو 10، 10 غيكملوا الشهر الجاي، ولكن انا ما غنحسبهمش في هاد الشهر، كنقصهم حيت ما صوبتهمش. ندوزو دابا les sous-produits. les sous-produits، احسن مثال باش تفهم les sous-produits هو القمح او القمح، le blé. ف انت القمح ملي كتبغي ترجعو فارينه، كديه عند الطاحونه، كتقول لي هذا رجعو ليا فارينه، فكيقول لك ما كيخرج مع النخاله، واش بغيتيها حتى هي ولا ما بغيتيهاش؟ فحنا في الشركة الا كنصوبو ديك la farine، فملي كتخرج لنا ديك النخاله ما يمكنش ندعو في النخاله، راه هي produit، فهي كنزيدوها ولا كنقصوها، هادشي غنعرفو من بعد. المهم حنا هاد اليوم عندنا les déchets، خصنا نفهمو les déchets مزيان. ندوزو على بركة الله. فشنو هي déchets؟ déchets هما الزبل او النفايات. فهاد النفايات، فانا كنقول كشركة ما خصناش نضيع انا النفايات، اي حاجة درتهم على دوك النفايات فانت غتخلصها، انا ماشي سوقي فيك. هادي الشركة كتقول لك بحال هكا. شنو هما les déchets؟ قال لك déchets sont des résidus de matière provenant de la fabrication. قال لك الزبل ضروري ملي كدير واحد la fabrication كيخرج لك واحد الزبل. مثلا النجار ملي كيكون كيصاوب راه ضروري النجار غتخرج ليه ضروري داك الزبل. ما chute de tissu، انت كتصاوب جلابه، واش ما غاتشيط لك واحد شوية ديال الثوب؟ ما غيشيط لك واحد شوية ديال الخير؟ ضروري من داك الزبل. فهنا قال لك les déchets كيتقسموا ثلاثة les déchets: les déchets perdus، les déchets vendables و les déchets réutilisables. فندوزو الاول وحده هي les déchets perdus. هاد les déchets perdus ما عندهمش واحد la valeur économique، يعني ما غيتباعوش. مثلا انت. نجار ولا انت كزار، هذاك النجار كاين كيصاوب لنا هذيك الطابله، صاوبها تعطي لي واحد شوية نجاره طاحت ليه في الارض، واش غيشد غيديها يبيعها؟ ما يمكنش، ما كتباعش ديك النجاره، automatiquement حنا فينا ما عندهاش واحد la valeur. داك الكزار كيذبح كيسلاخ، كتشيط ليه سلاخ رجع داكشي، تيشيط ليه شي عظومه مثلا، كيشيطو ليه ديك العظومه واش غيديهم ويبيعهم؟ ما كيبيعهمش، هادوك كيتلاحوا في الزبل. فاحنا كنقولوا ملي كيتلاحوا في الزبل هي évacuation، يعني تنظيف او اخلاء، ياك. فكاينين فيها deux méthodes، يا غتكون sans frais يا avec les frais. فكيفاش sans frais؟ sans frais مثلا بحال داك النجار اللي عندكم في داركم، فاش كيصاوب ديك الطابله ولا كيصاوب الباب، فديك النجاره فهمتي كيجمعها راسو كيلوحها في الزبل، فهمتي، ما كي بلا frais، ما محتاج شي حاجه، المهم مع راسو راه تيحيدها، ما كيحسبهاش على الواحد. اما بالنسبة مثلا شي شركة كتصوب مثلا بزاف ديال البيبان حتى ديال الخشب، واش لها بزاف ديال النجاره، اما غيجيب لك واحد personnel كي خدام يجيب واحد ليه الزبل، لا، تعيط على شي واحد غيحيد ليه داك الزبل بواحد الثمن، هذاك هي avec les frais. ولا مثلا الثوب غيشيط ليه داك الطراف ديال الثوب، غيجيب شي واحد يقول لي حيد لي الزبل، ولكن باغي يخلصو حيت service. اما هذاك النجار حيت كيكون عنده واحد شوية نتاع تيحيدو راسك، كنحسبو حنا sans frais. فغندوز لواحد l'exemple نفهمو les déchets sans frais، ومن غندوزو l'exemple اخر نفهمو les déchets avec les frais. على بركة الله. قالت لك هنا واحد l'entreprise كيما كانت سميتها كتصاوب لينا واحد ال produit سميتو P à partir ديال جوج les matières premières M et N. فهاد la matière M est d'abord traitée dans l'atelier 1، وقال لك و elle perd، خسرنا 5% ديال الوزن ديالها، مشى لينا ك déchet sans valeur. ومن جينا نديرو لها التنظيف ديالها فكان بلا frais، يعني فابور، ما حسبناش حنايا داك sans frais. اما بالنسبة la matière N فال sans frais ما كان زعما ما كنزيدوها ما كنقصوها، ما كتبانش لينا حنا في ال coût de production. اما بالنسبة la matière N، M دوينا عليها، فدابا غندوزو ل N. فقال لك كتصاوب لينا في l'atelier 2 باش تعطينا produit P، يعني هنايا produit P ما عطاو، قال لك ما فيها لا déchet لا والو، ياك. فقال لك يعطيونا واحد les données، فغنشوفو هاد les données عطاو. فقال لك كونسومينا 15,000 كيلوغرام ديال M، كونسومينا 8000 كيلوغرام ديال N، عطاونا فهمتي، عطاونا كيفاش غنصاوبو ال coût de production. فحنا قبل ما غنصاوبو ال coût de production اش خاصنا نديرو؟ خاصنا نعرفو شحال عندنا ديال les déchets، داكشي علاش كنديرو هاد le tableau. فهنا شحال كونسومينا؟ 15,000، شحال فيها ديال les déchets؟ 5%، يعني 15 نضربو 15,000 و 5% تعطي 750 كيلوغرام. اما بالنسبة ل N راه قال لك ما عندناش les déchets، يعني غتبقى 8000 كيلوغرام. فهنا هاد 750 نقصناها من 15,000 عطاتنا 14,250، جمعناها مع 8000 هي 22,250 كيلوغرام، يعني 22. دابا هنايا ما عطيناش شحال تصاوب لينا la production. فحنا ظننا منا عندنا كل واحد كل كيلوغرام تيعطينا produit. اذا هنايا شحال تصاوبنا من ال produit؟ تصاوبنا 22,250 produit. فدزنا directement ال coût de production، فهو ساهل ما درنا حنا والو. فال consommation حنا عارفين M 15,000 ضربناها في ال prix اللي عاطينا الفوق، ها هو 10 درهم، 10 دراهم، و 8000 درنا في 12 درهم، عطاونا هادو وما علينا. ال main d'œuvre فعطينا السوايع الفوق، ف500 fois 8 عطاتنا 4000، وعندنا 300 fois 10 عطاتنا 3000. جينا هنا les ateliers، فغيجينا شي واحد يقول لك علاش درنا 22,250، علاش ما درناش la production، علاش درنا هنا les matières premières. فسمعني انا اش قلت لك، قلت لك كل matière première عطاتنا produit، حيت ما عطاوناش هما la production. كون عطاونا la production غنمشي نحط هنا la production. هنا sans frais، علاش داكشي هنا déchets ما بانش؟ حيت ما حسبناش هنايا. فاحنا شي واحد جا نظفو، فهمتي؟ ولا كان عندك شي واحد حيدو معاه، ولا كان ما خصمناش عليه شي حاجه، ما جاش شي واحد خصم عليه فلوس، فهمتي؟ داكشي علاش هنايا درنا حنا 22250 produits اللي تصوب. هنا ال total، قسمنا ال total على هذا عطاتنا 20 درهم. فهذا اول حاجة هو sans frais. ندوزو دابا avec les frais. ففي avec les frais فغنحتفظ بنفس l'exemple، ولكن هاد التنظيف غيولي avec une valeur اللي هي 10 دريال الكيلوغرام، يعني كل كيلوغرام غيحيدو لنا من ديك les déchets غيحسبوا لنا ب 10 دريال. فندوزو نشوفو كيفاش غنخرجو هاد l'exemple. هاد نفس التمرين، فهنا غيكون من هنا حتى الفوق بحال بحال، فهمتي؟ 15010، مهم حتى لهنايا هداكشي باين. حنا هاد هنا كنكتبو déchets، frais d'évacuation، اي حاجه، d'évacuation، اي حاجه، ماشي مشكل. sauf que حنايا هنايا غنزيدو عليك نتايا. انا ما نظفت هذاك الشيء، نظفت، ما غنحسبوش عليا انا، غنخلصو من جيبي، غتخلصو انت اللي غتاخذ هاد ال produit. اذا هاد les deux كيتزاد. علاش كيتزاد؟ حيت انا الشركة ما تنخلص والو، شكون غيخلص؟ انت. اذا انا واش غنزيدو في produit؟ اه غنزيدو، غنحسبو الثمن ديال ال produit. فهنا قلنا ما حسبنا قبيلة كيفاش حسبناها، 15000 fois 5%، فعطاتنا 750 كيلوغرام، في ثمن 10 ريال الكيلوغرام، فعطاتنا 375 درهم. زدناها على le total، قسمناها على شحال من produit صوبنا، عطاتنا 20000، 20 درهم.017. فهذا هو les déchets ديال avec frais، sans frais. ندوزو la deuxième déchet. هاد la deuxième déchet كنسميوهم les déchets vendables، فاسم على مسمى، تا هو déchets كيتباعو، ولكن فيهم جوج تا هما. كيفاش جوج؟ فكيفاش بعدا déchets vendables؟ فهما عندهم واحد la valeur. فمثلا انا كنت كنصاوب شي produit، وهذاك كاين شي هذاك المنتوج كاين اللي خرج فيه ال défaut. مثلا انا كنصاوب شي تريكوات، كاين شي تريكو خرج ما فيه شي tache، شي تريكو فيه خرج حاجه، ولكن ما كيتباعو، واخا فيهم ال défaut ما غيتباعو. ولكن حنا داكشي علاش كنسميهم déchets vendables. فكيفاش كيتحسبوا؟ دابا انت ديك الشركة راه داك ال déchet راه غتبيعو، يعني ما غتحسبوش لنا في coût de production ديال produit اخر، فهمتي؟ دابا مثلا انت كتصاوب واحد التريكوات فيهم 12 ان، مثلا غتصاوب 1000، فانت شحال خرج لك من تريكو مقاد؟ خرج لك 950 تريكو مقاد، وخرج لك سميتو، خرج لك السي 50 تريكو فيه ال défaut. هادوك 950 هما اللي غيدير لهم coût de production، وهاديك القيمة اللي غتباع بها هادوك 50 اللي فيهم ال défaut كتنقص من coût de production. فندوزو، فهنا كاينين بعدا deux déchets: كاين déchets vendables sans traitement، يعني كي كيخرجوا لنا كنبيعوهم، وكاين déchets vendables، يعني كيخرج فيهم ال défaut ولكن حنا كنعاودو نقادوهم باش نعاودو نبيعوهم avec traitement. فندوزو نشوفو les exemples. فبالنسبه ل l'application ديال premier cas، déchets vendables en état sans traitement، فقال لك باش نصاوب واحد 2000 produits P في l'entreprise Sudiste، عندي les charges suivantes. ف les matières premières consommées عندي 20000 كيلوغرام بثمن 235000 درهم. عندي la main d'œuvre اللي خدمات عندي، خدمت 1380 ساعة بثمن 25.4 درهم. عندي les charges directes ديال l'atelier de production هما 92000 درهم. وقال لك في la phase de la production كانت عندي واحد ال constatation ديال 225 unités ديال هذاك produit fini P، يعني هذاك produit fini اللي خرج فيه ال défaut فهو 225 حبه، ياك؟ ف tout simplement قال لك الثمن ديالها هو الثمن ديال le coût de production. هنا ما عطانيش الثمن، كون عطاني الثمن غنقص direct، ولكن فاش قال لي الثمن ديال la production، يعني ما خاصني نصاوب ال coût de production بوحدو، عاد après نقص من ديك 225 unités بثمن ديال le coût de production. ندوزو نشوفو كيفاش. فهنا قلنا la consommation 20000 درهم، فهي 200، قلنا هما حيت قالنا direct عطاونا 253000 درهم. فكاين كيقول منين جبتي 11.75 درهم؟ ساهله، هنا كنديرو الضرب، اذا هنا نشدو هادي غنقسموها على هادي غتعطينا 11.75. ندوزو على بركة الله. Les main d'œuvre قالك 1308 fois 25.4 عطاتنا 35,000 درهم. عطاونا les charges indirectes، نجيو نكتبوهم directe. فهنا هو ال coût de production اللي قلت لكم ماشي غنخرجوه. جمعنا ال total قسمناه على 2000. علاش؟ حيت حنا عندنا 2000 هنا، باقي عندنا 2000، ماشي سوقنا حنا coût de production الاول باقي ما فيهش déchets. فحنا غدمنا 2000 درنا 181. فاش اش غنقص منها؟ غنقص منها داك les déchets، داك التريكوات اللي ما مصاوبينش مزيان، ولكن الثمن ديالهم هو الثمن ديال le coût de production اللي هو 81.72 هو هذا. فقالت لك راه انا 40,000. فاش دينا هادي نقصناها من هنا، هادي نقصناها من هنا، وقسمنا ديال هادي وعطاتنا la même 40. لا نتمنى تكونوا فهمتوا. دوزو دابا les déchets vendables après traitement. هذا فيه واحد شويه الخدمه. فال déchets vendables après traitement قال لك واحد l'entreprise Sokari spécialisée dans la fabrication et la commercialisation de la semoule du sucre. Pour utiliser seulement la قال لك اش كتخدم غير ب les betteraves. هي كتصاوب لينا شنو هو la semoule du sucre؟ هي السنيده ياك. À partir ديالاش؟ ديال la betterave du sucre، الشعير سكادي قصف الشعير، المهم بحال هكا هو la matière première. قال لك le traitement ديال هاد ال betterave وكتطرى في اتولي 1 وكتخلي لنا واحد ال déchet كيمثل لنا 15% ديال ال poids ديال هاد la matière première. وهاد les déchets في l'atelier 1 ملي كناخذوهم ملي كيخرجوا لنا هاد les déchets من l'atelier 1 كنعاودو نخدمو بهم في l'atelier 2 باش كنديرو لهم واحد ال traitement l'atelier 2 باش يعطيونا واحد déchets vendables باش نوليو نبيعوهم. هما هنا قال ما عرفناش، قال لك ما قالش لك اش كيعطيوك ملي كيدخلهم l'atelier 2. فهنا قال لك pour mois décembre 2000 عطاونا les matières 500 طون، ال main d'œuvre ديال l'atelier 1. فانتوما غندير لكم واحد الخطاطه. فقال لك هذاك le betterave الشيء قصب الشعير، سكر الشعير مع قصب الشعير كيدخل اتولي 1 فعنده جوج سميتو، عنده جوج لعيبات يقدر يديرها، جوج طرق. يا غير يعطيني direct السنيده وانا ساليت، او غير يعطيني déchet. فهنا قال لك عطاني 15% ديال ال déchet ياك. فعطاني ال déchet، قال لك الا عطاك ال déchet اش كيدير؟ داك ال déchet كيمشي لواحد l'atelier 2، atelier 2 ياك، ومن وراها تيعطيني شي حاجه انا كنبيعها، كيولي هنا déchet vendable. داك ال déchet كيولي déchet vendable. نتمنى تكونوا فهمتوا دابا التمرين. غنشوف la solution ديال. فاحنا قبل ما نبداو ال coût de production خاصني ندير traitement. حيت خاصني ندير، علاش خاصني ندير traitement؟ حيت هنايا قال لك déchet كيدا les traitements atelier 2، حنا دايرين اتولي كامله على قبل خرج داك ال déchet كيدا les traitements. فشحال كان عندي ديال ال déchet؟ كان عندي 5000 طون، ف 15% ديالها هي 750. في الثمن ها هو الثمن هو اللي قالوا لينا هنا، ها هو les déchets ont été vendus 1200، 1200 درهم. اذا غنديرو 1200 درهم عطاتني 900,000 درهم. هنا غيبان لك واحد ال déco، غتقول انت منين جبتي هاد ال déco؟ ساهل، غترجع على الثمن. قال لك و20% ديال هاد الثمن راه كتمثل ليا واحد les frais ديال النقل وديال الربح. اذا هذيك انا كنحسبها décote، بغيتي تكتب bénéfice، بغيتي تكتب frais اللي بغيتي، المهم انا كتبت décote. فين هو الثمن؟ فانا كتبت décote عطاتني. فمثلا علاش نقصتها؟ مثلا انت انا ديك مثلا حسب انت ديك frais de transport خسرتي باش مشات، وهذاك frais de bénéfice مشى لك واحد شويه تربح منها وكذا. فهنا كنقصوها داك ال décote نقصناه. صبر واحد الدقيقه. فانا عندي واحد الغلط، انا هنا هما كاتبين في التمرين ديالهم 15، انا هنا كتبت 20 15%. ففهمتي؟ قال لك 15% ديالاش؟ من هذا، من هاد ال montant ياك. فعطاتني ال coût après traitement، درنا هاد traitement premier traitement. فهمتي؟ ديك traitement اللي فيها décote اللي ديال ال transport، باقا ما درناش traitement فاش غتدخل اتولي 2 غيخدموا عليها من هاد ياك. فال traitement ديال اتولي 2 هاي غنجيو نشوفوها. قال لك في الاتولي 2 راه خدمنا 300 ساعه 8 دراهم، راه غتجي غتلقاها ها هي ال main d'œuvre 300 ساعه. 1008 دراهم، نقصنا 2400 درهم من هذا. Atelier deux فهما les charges directes ديال atelier deux، فهي كانت 750 fois 20 عطاتني 15000 درهم، نقصتها من ال coût فعطاتني هنايا coût. هذا هو هنايا ما خصناش نكتبو coût de production، هنا خصنا نكتبو coût après التدخل. هاد اللي كاتبين هنا غنكتبو تقريبا coût. يلاه ما طلعش ال traitement كامله، هنا عادت كطلع ال traitement كامله، فهنا هذا هو ال coût après ال traitement. فهنا ساهله ما غندير والو، sauf que غنمشي للجدول ديالي ياك. Consommation عندي انا قلنا ال consommation عندي 5000 طن، فها هي ضربناها في 400 عطاتني 2 المليون. وهنايا ال main d'œuvre ففي atelier un خدمو 1400 ساعة بثمن 15 درهم. Les charges indirectes 1600 fois 51 درهم، هادي les charges indirectes عطينا لينا. ها هما les déchets après traitement هما هادو، فاش دينا نقصناهم، حيت علاش؟ حيت ناقص 747600، فانا خديتها مني بعت هادوك ال déchets، داك 750 ديال الطون ديال ال déchets، فانا ربحت منه 747000، فغنقص انا منها، غنقصها من هادو حتى ديك ال quantité تنقصات من ال production. فانا خاصني نصاوب 5000، فما تصوباتش لي 5000، تصوبات لي غير 4250. اذا بغات هذيك 750 مني بعتها خاصني نربح فيها، ما غنحسبش عليهم. انا مثلا في الشركة ما كتخلص، ما تتخلصش لك، ولكن ما تتشفركش. ولا كان déchets vendables تتنقصو لك، كان déchets avec les frais كتزيدو لك، فهمتي؟ ندوزو دابا اخر déchet وهو ال déchet. فال déchet réutilisable مالو؟ بين هو اسم على مسمى، déchet كيعاود نستعملوه في مثلا بحالاش؟ هادي واحد الشركة كتصوب، تبقى تقول لي انت ديما كتجبدني الجلالب، ولكن هما اللي خدامين هاد الوقت. فهاد الجلالب مالهم؟ فكنقولوا مثلا الجلالب صوبناها بشطنا واحد شوية ديال الثوب، داك الثوب صوبناه به حنايا، اش صوبنا به؟ صوبنا به واحد لا ديال المهم هذا اللي كنت غنعطيكم دابا، كنت غنعطي لكم ديالاش؟ ديال سميتو، كنت غنعطيكم التمرين ديال سميتو ديال ال vendable. انا نقول لكم ال déchet ديال ال vendable، فهو مثلا كانت عندك واحد كتصاوب جلالب، شات لك واحد شوية الثوب، صوبتي بهم بزاطم، دوك البزاطم هما اللي كتبيع، هما تقريبا بحال فهمتي التمرين اللي قبل خدموا بحال هكا جلالب، شات لك الثوب صوبتي بزاطم. اما هنا réutilisable، فمثلا شي بغيت نقول لكم ماشي exemple ما بغا يجي، فنقولوا مثلا خدموا بابا ملاح، حتى هنا كاتب لك ملاح. فمثلا انت كتصوب قلتي مشات لك 21% ديال الرملة، الرملة ما كتخسرش، فالرملة ماشي كنحسبوها هادي الشي شاط لينا ما خدمناش بها، هاديك 20% ديال الرملة مثلا من داك 1 طون ولا شحال، اش غدير بها نتايا؟ كتشدها، فكيقول لك réutilisable، يقول لك واصبر صبر صبر، واخا داك ال déchet عطيني منها واحد 15% ولا، فهمتي؟ كيقول لك عطيني منها، فيعني كتولى كتعاود تستعملها، يعني كتزيدها حتى هي. انا غنشرح لكم ما فهمتوا، ما غتكونوش فهمتوا هذا اصلا، ما كان عندي واحد exemple. لا فهمتوا l'application. L'entreprise Bétonnard spécialisée في les bâtons armés، فقالت لك فاش كتبغي تصاوب لينا هاد les bâtons armés، فقال لك باش كتصاوب هاد les bâtons armés خصك ربعة ديال ربعة les matières premières: الماء، السيما، وال gravier والرملة ال sable. هادي commande قال لك 1 21 pour l'entreprise occasionne les dépenses suivantes. فقال لك عندي في الماء 2 الأطنان ديال الماء بثمن 20 درهم للطون، وعندي 8 طون ديال السيما، خصني 8 طون ديال السيما شريناهم بثمن 42 درهم 50 كيلوغرام، حيت خيشة ديال السيما كتكون فيها 50 كيلوغرام. فهنا هادي تاهي ساهلة. ال gravier 12 طون بثمن 350 درهم للطون، وال sable 12 طون بثمن 120 درهم. الماء عندها ب500 ساعة بثمن 25 درهم، و les charges directes 73000، ياك؟ واش قال لك هنا؟ قال لك في ال sable. عندي واحد les déchets في 15% ديال ال sable في ال totalité ديال ال matière première، يعني هاد 12 ديال ال sable عملنا 15% مشات ك déchets، و20% ديال الماء حتى هي مشات لينا، تكون تكفحات. المهم مشات ك déchets، حسبناها هنا éperdu. فاش قالك هنا éperdu، فاش تفكر هي sans valeur، حيت ما قالش لك نظفناها بالثمن. كون على بال. قال لك note bien les déchets de la matière première ديال ال sable، يعني هنا خصنا نخدمو على ال sable. قال لك تريانتيغات فهاداك ال déchet، هاديك 20% مشات، عاودنا زدناها في la production، ها هي يعني ماشي à hauteur de 95%. فندوزو نفهمو هادشي على شكل تخرج. في la consommation قلنا l'eau 2 طون، ديما تا consommation ماشي سوقك فيها، ماشي سوقك واش خرجت déchet، ديما كتب ال consommation كامل. l'eau 2 طون 220 درهم عطاتنا 40 درهم. فهنا طون راه كيساوي لنا 1000 كيلوغرام، ف8 ضربناها في 1000 وقسمناها على 50 فعطاتنا 160 خنشة تقريبا بثمن 42000، 42 درهم. عطانا 6720. Gravier 12 طون بثمن 500 درهم، ال sable 12 طون بثمن 120 درهم، main d'œuvre 500 بثمن 25 درهم. سالينا charges directes، غندوزو les charges indirectes، زدنا هاديك الثمن اللي عطاونا. فهنا les déchets اللي خسرنا، شحال خسرنا؟ خسرنا 20% ياك، او 15%، ما عقلتش مزيان. شوفوا فهنا عندي واحد الاغلاط، فهنا غير 13000، لا هنا 13000 كتبت 73000 لعب، وهنا 500 درهم. فهنا قالك 15% ديال ال sable اللي مشات لينا déchet، فها هي 15% فاش ضربناها في 12 فعطاتني طون فاصلة 8 نفس الثمن 120 درهم، يعني مشات لينا 216 درهم اللي غتنقص. اش قال لك؟ قال لك من هذيك من هذاك الطون و 800 95% ديالها عاودنا خدمنا به، في la production. يعني شحال غضرب ديك طون و 800 كيلوغرام، غضربو في 95% باش يعطيك طون فاصلة واحد وسبعين، 710 كيلوغرامات بثمن 120 درهم، فعطاتنا 205 درهم زدناها. فهنا كتبان لك 33.6 كيفاش حسبناها. فهنا اش قلنا؟ قلنا هذيك 2 طون ديال الماء ما مشات لينا منا 21%، يعني نقصنا منها، هي هادي 2 طون ديال الماء ناقص 20% منها، زدنا على 8، 8 ciment مشات لنا في déchets، زدنا على 12 ديال ال gravier، وزدنا على 12 ديال ال sable، فعطاتنا 33.6. هذا هو ال quantité اللي تصاوبات لينا ديال les bâtons armés. هذا هو ال total، شتينا ال total قسمنا على ال quantité فعطاتني هذا هو شحال طالع عليا السلعة، شحال طالع عليا production. فنتمنى تكونوا فهمتوا، واللي ما فهمش يقول ما فهمش، نعاودو نديرو فيديو اخر. فالفيديو الجاي ما كاينش لاش نديرو على les encours، حيت les encours اللي درتو غندير فيه 3 دقائق 4 دقائق. فلا بغيتو ندوز direct ال cours par action، بغيتو نديرو les encours ماشي مشكل، حيت les encours les encours INSA كيتزادو directement، و les encours finales تيتنقصو directement. اما بالنسبه لديك ال sous-produits و les robots ما تيتحطوش، ما كيتحطوش، اما انا شفتو اصلا محطوطين، اما بغيتو نشرحهم باش تاخذوا افاده ماشي مشكل. فنتمنى تكونوا فهمتوا.